راني حندير حاجة عندي بزاف وانا حابة نديرها اليوم، ça fait longtemps وانا حابة نحي ال filler، قلقني. هبكم انا من بين الغلطات اللي درتهم parce que ما كنتش نعرف الانسان اللي يفعل الجاهل بنفسه ما لا يفعل العدو بعدوه، وانا كنت جاهله في tout ce qui est esthétique. نهار شينت مرت كمام لحقت شنو زعمتني، نهار شينت مرت كمام ولحقت 40 bon 48 كيلو. تخيلوا من 100 وشي تلحقوا 48 كيلو وتشي ولا ايا. واحد ال médecin اللي ما باش وين قاري قال لي ديري filler في وجهك، injecta لي les joues من الله ولا يبانو شي عندي حنا. زاد دار لي هذايا ما باش كي زاد دار لي ال filler فيه، وصل ال filler في وجهي، مشى في وجهي. كان هنا قجه الغلوق تاع filler نحيتو، وهنا دوكا كنضحك عادي. خرجت لي منك شغل خد deuxième خد، ومن deuxième من ال filler سي قاعد يدور في الوجه. اليوم ان شاء الله جيت عند médecin باش نسيي ينحوا لي كاع ال filler اللي يدور في وجهي.